السلام عليكم إخواني، مرحبا بكم في درس جديد على قناة English with سيمو. في هذا الفيديو سوف أقوم بتصحيح الامتحان الوطني الموحد في اللغة الإنجليزية الدورة العادية سنة 2017، كل مسالك الشعب العلمية والتقنية والأصيلة ومسالك البكالوريا المهنية. كالعادة عندما أقوم بتصحيح الامتحانات في هذه القناة دائما أبدأ بتصحيح تمارين اللغة 15 نقطة، بعد ذلك أمر إلى تمارين النص وأسئلة الفهم 15 نقطة، وفي الجزء الأخير من الفيديو أجيب فيه على الأسئلة المتعلقة بالإنشاء writing 10 نقاط. وإن أعجبك المحتوى الذي أقدمه هنا في قناة English with سيمو اشترك في القناة لتتوصل بجميع الفيديوهات التعليمية في المستقبل. إذا لنبدأ إخواني بتمارين اللغة. أولا فالامتحان فهو يبدو على هذا الشكل كما تلاحظ. هذا هو الامتحان الوطني الموحد لسنة 2017، كل مسالك الشعب العلمية والتقنية والأصيلة ومسالك البكالوريا المهنية. دائما كما قلت أبدأ بتمارين اللغة 15 نقطة كما تلاحظ هنا. language 15 points. السؤال الأول يقول fill in the gaps with the appropriate words from the list، يعني املأ هذه الفراغات بالكلمات المناسبة في هذه اللائحة. التمرين إخواني هو على هذا الشكل، نفس التمرين fill in the gaps with the appropriate words from the list، يعني سنستعمل هذه الكلمات الموجودة في هذه اللائحة لملء هذه الفراغات. غالبا هذا التمرين يكون تمرين collocations أو تمرين الكلمات المركبة. إذا نبحث عن الكلمات المفتاح في الجمل ونرى الكلمة التي تذهب مع الكلمات المفتاح في هذه الجمل. لنبدأ بالمثال الأول، مثلا John has not been successful in his studies. هنا لدينا studies. ما هي الكلمة التي تذهب مع studies في نظركم؟ من طبيعة الحال فهي كلمة academic، وacademic تعني أكاديمية. إذن academic studies هي الكلمة المركبة وتعني الدراسات الأكاديمية. إذن ترجمة الجملة هي جون لم يكن ناجحا في دراسته الأكاديمية. ثم ثانيا rapid population، وسنحتاج هنا إلى كلمة ما is a big challenge to many African countries، يعني تزايد ماذا؟ هنا لدينا السكان population تعني السكان، إذن هنا نحتاج إلى growth، وgrowth تعني النمو. إذن population growth تعني النمو السكاني أو التزايد السكاني. إذن التزايد السكاني السريع هو تحد كبير بالنسبة للعديد من الدول الإفريقية. بالنسبة للكلمات المركبة كما قلت إخواني فهي academic studies وتعني الدراسات الأكاديمية، ثم population growth وتعني النمو الديمغرافي أو التزايد السكاني. هذه هي الكلمات المركبة في هذه اللائحة. بالنسبة لكود، ما هي الكلمة التي تذهب مع كود إخواني؟ بالنسبة لكود فالكلمة التي تذهب مع كود هي family code وتعني مدونة الأسرة. سوف أكتبها لكم هنا، family code تعني مدونة الأسرة. هناك أيضا كلمة أخرى تذهب مع growth وهي economic growth وتعني النمو الاقتصادي. دعني أرى إن كانت هناك كلمات أخرى. إذن هذه هي الكلمات المركبة الموجودة في في هذه أو في هذا التمرين. إذن هنا فقط تحتاج إلى academic studies و population growth. نمر إلى التمرين الثاني ويقول give the correct form of the words in brackets، يعني قم بتحويل هذه الكلمات التي توجد بين قوسين إما إلى اسم أو فعل أو إلى نعت حسب سياق الجملة من طبيعة الحال. هنا الكلمة الموجودة بين قوسين هي immigration، وسنقرأ الجملة وسنرى إلى ماذا سنحول هذه الكلمة. إذن do they intend to immigration، بما أنه لدينا هنا to و to نعرف أن دائما يتبعها الفعل، إذن يجب تحويل هذه الكلمة إلى فعل. لدينا immigration تعني الهجرة، وفعل هو immigrate أو هاجر immigrate to Canada this year. الجملة الثانية our school works in partner، هنا لدينا partner وتعني شريك، ولا يمكن أن نقول يعني مدرستنا تعمل في شريك، يعني تعمل في شراكة. إذن partner يجب تحويلها إلى اسم وهي partnership وتعني شراكة with local NGOs to fight drug addiction، يعني مدرستنا تعمل في شراكة مع الجمعيات المحلية لمحاربة الإدمان على المخدرات. drug addiction تعني الإدمان على المخدرات، drug addiction الإدمان على المخدرات، وهي كلمة مركبة مهمة جدا كذلك في مستوى الثانية بكالوريا. نمر إلى التمرين الثالث
إذا التمرين الثالث يقول fill in the gaps with the appropriate words from the list، يعني املأ هذه الفراغات بالكلمات الموجودة في هذه اللائحة. بالنسبة لهذه الكلمات when, who, whose, what و which فهي تعني باللغة الإنجليزية relative pronouns، وإن كنت لا تفهم relative pronouns عد إلى فيديو في هذه القناة أشرح فيه يعني جميع هذه الكلمات relative pronouns وأوضح طرق استعمالها، وكذلك قدمت كذلك نماذج من تمارين امتحانات وطنية وتمارين امتحانات القسم متعلقة بهذه الكلمات التي تسمى كما قلت relative pronouns. إذن أولا أمينة was in France her brother got married. إذن أمينة was in France when her brother got married. بالنسبة لوين فهي تعود على الزمان. إذن أمينة كانت في فرنسا عندما، إذا قلنا عندما فنحن نتحدث عن الزمن، عندما تزوج أخوها. بالنسبة للمثال الثاني it is Mr. Clark، لدينا هنا Mr. Clark وهو شخص، والكلمة التي تعود على الشخص هي هو، إذا سنضع هو وتعني الذي. إذا it is Mr. Clark who will give a speech at the opening ceremony. إذا هذه هي طريقة الإجابة على هذه الأسئلة. نمر إلى التمرين الموالي. يقول rewrite these sentences أو the sentences beginning with the words given. وهذا التمرين دائما يعطى في الامتحانات الوطنية ويتضمن مجموعة من الدروس. أولها passive voice أو المبني المجهول، يتضمن كذلك reported speech أو الكلام المنقول أو الخطاب المباشر والخطاب الغير مباشر. يتضمن كذلك في بعض الأحيان conditional type 3 و wishes إلى غير ذلك من الدروس. إذا بالنسبة للجملة الأولى تقول can you show me how to use the interactive board please. بما أنه لدينا هذه المعقوفتين ولدينا Pamela said، فنحن نتحدث عن reported speech أو الخطاب المباشر والخطاب الغير مباشر. إذا هنا الخطاب المباشر يجب تحويله إلى الخطاب الغير المباشر، وبما أن هذا فهو سؤال، وفي الحقيقة ليس سؤال هو طلب، وطريقة تحويل الطلبات من الخطاب المباشر إلى الخطاب الغير المباشر هي فقط نضيف to زائد الفعل. هنا لدينا can you show me. ما هو الفعل؟ الفعل هو show، إذا سنضع to show. وهذه الكلمة me على ماذا تعود؟ تعود على Pamela. إذا Pamela asked me، يعني Pamela سألتني لكي أريها، يعني أريها هي، إذا to show her. ونتمم الجملة how to use the interactive board و interactive whiteboard. ولا نعيد لا نعيد كتابة كلمة please لأنها تعني من فضلك، ولا نحتاج إليها في الخطاب الغير المباشر. ثم ثانيا many schools have installed surveillance cameras. الكثير من المدارس قاموا بتثبيت كاميرات المراقبة. وهنا لدينا many schools هي subject أو الفاعل، ولدينا have installed وهي الverb أو الفعل، والsurveillance cameras تعني object أو المفعول به. بما أنهم هنا بدأوا بالمفعول به surveillance cameras، إذن سنحتاج إلى قواعد passive voice أو المبني للمجهول. ما هو الفعل؟ الفعل هو have installed. في أي زمن يوجد هذا الفعل؟ يوجد في زمن present perfect. إذن يجب أن نضع verb to be هنا في present perfect لأن هذه القاعدة، و verb to be في present perfect هي has been أو have been. ولكن بما أنه لدينا هنا s يعني plural قلنا have been، ونضيف له هذا الفعل install في past participle أو صيغة اسم مفعول. إذن have been installed. هذه هي القاعدة الخاصة ب passive voice. ثالثا your electricity supply was cut off because you did not pay the bill. يعني الكهرباء انقطع لأنك لم تدفع فاتورة الكهرباء. إذن your electricity supply wouldn't have been cut off if. هذا يسمى conditional type 3، وقاعدته هي أنه دائما تكون لدينا if ويتبعها subject يعني الفاعل. ما هو الفاعل؟ الفاعل هو you. ماذا يتبع الفاعل؟ يتبعه الفعل في زمن past perfect. إذن قلنا your electricity supply would not have been cut off، يعني الكهرباء لم يكن لينقطع. لو if هنا تعني لو، يعني لو فعلت ماذا؟ لو دفعت الفاتورة if you. وماذا سيتبع هذا السبجكت؟ يتبع الفعل في past perfect. الفعل هنا هو pay، إذن سنقول if you had
paid، ونتمم الجملة the bill. إذن هذه هي الإجابة الصحيحة على هذا التمرين. نمر إلى التمرين الموالي وهو على الشكل التالي: join the pairs of sentences with the linking words given، يعني قم بالربط بين هاتين الجملتين باستعمال الكلمات أو العبارات التي توجد بين قوسين في آخر الجملة كما تلاحظ هنا. إذن الجملة الأولى تقول أحمد joined his friends in the cafe he wanted to watch the Champions League final. لدينا in order to، و in order to نستعملها للتعبير عن purpose أو الغاية أو الهدف. وطريقة الإجابة على هذه التمارين هي أحمد joined his friends in the cafe، ولا نعيد كتابة هذه العبارة he wanted to، نقوم باستبدالها بكل بساطة بالعبارة التي توجد بين قوسين. إذن in order to، وماذا يتبع in order to؟ يتبعها الفعل، والفعل هنا هو watch. إذن سنتمم الجملة انطلاقا من watch. in order to watch Champions League finals. in order to كما قلت تعني من أجل أو لكي. بالنسبة للجملة الثانية لدينا Kate is just 17، يعني كيت في عمرها فقط 17 سنة. She has written 2 books، كتبت كتابين. ولدينا هنا although، وتعني باللغة العربية بالرغم من. ودائما although ينبغي علينا أن نبدأ بها، يعني من الأفضل أن نبدأ بها الجملة. إذن سنقول although وتعني بالرغم من. إذن although Kate is just 17، يعني بالرغم من أن كيت فقط في عمرها 17 سنة، نضع فاصلة ونتمم الجملة She has written 2 books، يعني كتبت كتابين. التمرين الموالي هو match each expression to its appropriate function، يعني قم بالربط بين هذه الجمل التي توجد هنا مع وظيفتها اللغوية التي توجد في هذه اللائحة هنا. asking for advice، سأشرح لك أولا هذه الوظائف اللغوية وبعد ذلك سنقوم بالربط بين الجمل ووظيفتها اللغوية. إذن asking for advice هي الطلب النصيحة، expressing disagreement التعبير عن عدم الاتفاق، making a suggestion إعطاء الاقتراح، responding to bad news الرد على الأخبار السيئة، و asking for permission تعني طلب الإذن. بالنسبة للجملة الأولى تقول may I use the multimedia room on Monday morning. معذرة، may I use the multimedia room on Monday morning. لدينا هنا may I وتعني هل يمكنني أن. بطبيعة الحال فهذا asking for permission أو طلب الإذن، لأنه توجد عبارة may I يعني هل يمكنني أن. ثم المثال الثاني I'm afraid I don't share your view. لدينا هنا I don't share your view يعني لا أشاطرك نفس الرأي. من طبيعة الحال فهذا expressing disagreement أو التعبير عن عدم الاتفاق expressing disagreement. ثم ثالثا what should I do to join literacy classes. ماذا علي أن أفعل لكي أنضم إلى هذه الأقسام. لدينا what should I do ماذا علي أن أفعل. من طبيعة الحال فهذا تعبير لطلب النصيحة أو asking for advice. ثم أخيرا let's go skateboarding this afternoon. بما أنه لدينا هذه العبارة let's وتعني دعنا فهذا اقتراح making a suggestion. إذن هذا فيما يخص التمارين المتعلقة باللغة. إخواني إلى هنا أتينا إلى نهاية هذه التمارين المتعلقة باللغة. كما تلاحظ فهي تنتهي هنا وبعد ذلك يأتي الرايتين أو الإنشاء 10